بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. ازيكم يا احلى اخوات في الدنيا؟ طبعا احنا لسه مستمرين في روتينات العيد. طبعا فيديو سابق احنا غسلنا مع بعض السجاد، والفيديو ده هنغسل مع بعض الحصر زي ما انتم شايفين كده كالعادة، وربنا ما يقطع لناش عادة. طبعا احنا مش بنحس بالعيد طبعا زي ما قلت لكم في فيديو السجاد غير لما نعمل العمايل اللي احنا بنعملها دي. انا عن نفسي انا بحب اليوم ده قوي قوي، بحبه، انا بستناه. ممكن كمان نيجي كده في بعض الايام برضو نقوم بس ما بنبقاش بنصور، نقوم نعمل فيديو، نغسل حصيرة علشان خاطر ان احنا نتبل ميه. طبعا ام احمد بتحب هي كمان الوقت ده قوي، بتبقى ايام جميله، بتبقى كلها نشاط غير الايام العاديه خالص. طبعا كل يوم بنعمل حاجه، مش حاجه واحده بس، في حاجات كتير بتتعمل. فاحنا غسلنا السجاد في يوم، وبنغسل الحصر في يوم تاني طبعا عشان ما نتعبش. طبعا اعتقد ان مفيش حد بيودي الحصيره المغسله، صح؟ لا، بتروح مغسله عادي والله. خلاص يا روح. واخويا كمان. طبعا الحصر ما بتاخدش وقت في التنشيف خالص، يعني ممكن لو احنا نشرنا حصيره بحصيره اول باول كده، ممكن مع غسيل اخر حصيره نلم الاولى، لان الجو شمس والشمس حلوه قوي النهارده. نظيفه قوي، نظيفه. هي ايه بس هي متعفره بس. تحس ان هي سهله. طبعا روتين غسيل الحصر ده من اجمل الروتينات اللي انا بعملها، محبوبه قوي، المشاهدين بيحبوها جدا. احنا ما بنعملهاش على طول زي ما قلت لكم، بس المشاهدين كان في مشاهدين ان احنا نعملها على طول، ولكن طبعا مش هينفع ان احنا نعملها على طول عشان توحشنا. بنعملها يعني مش هينفع ان احنا نصورها كل مره، عشان توحشنا كده لازم ايه نعملها كل فتره كبيره قوي. افتحي معايا شويه. ثانيه واحده. بصوا بقى احنا بادئين معاكم الفيديو ده من الحصيره الاولى. بصوا بقى لازم نعملها كده علشان لو هي فيها اريال او برسيل نخلص. او بصوا كتير ازاي، بصوا نازل في الارض كتير قوي. طبعا ما يرغيش كده غير لما تكون الحاجه نظيفه. بس يا بابا طبعا زي ما قلت لكم احنا مش هنركن الحصيره، مش هنركنها تتصفى، هطلعها على طول. طبعا الجو حر، فمش هركن عشان ايه يبقى خلصنا اول باول كده على طول. طبعا احنا بدأنا الحصيره التانية. الجو شمس.
كفايه يا اما، كفايه عشان مش محتاجاها قوي. بسم الله. ام احمد بتجيب من الناحيه التانية من بعيد. عايزة تبقى جنبك. احمد يا أحمد، يا احمد، يا أحمد، امال هو راح فين؟ روح البيت. ماما، أنا في الآخر هستحمل الخرطوم. بس يا بيبي. طبعا يا جماعه ان شاء الله، ان شاء الله كده من غير مقاطعه باذن الله. ايوه يا حبيبي. هي ايه؟ ما انت بص خلي الاغلب ورا، فاهم؟ شدها لورا. انت حاططها فين؟ طبعا القادم ان شاء الله هيبقى ممكن ان شاء الله كده يبقى عن الخبيز. خبيز العيد بقى، كل سنه وانتم طيبين. هيبقى الخبيز في الفرن الفلاحي. ام احمد هتخبز عيش حلو قوي، صح يا ام احمد؟ ان شاء الله. ده احنا بنرسم على تقيل بقى. ايه؟ بنرسم على تقيل. ليه والله لا مش بنرسم على تقيل ولا حاجه، هتقدري تقولي ان انا محظوظه. نعم. تحط جنبك ايه؟ طبعا يا جماعه احنا خلاص في نهايه الفيديو. وفي ورايا هنا. على فكره ام احمد بطيئه بطيئه قوي. قوي قوي. طبعا يا جماعه ده كان نهايه الفيديو بتاعنا. يا رب الفيديو ينول اعجابكم. ما تنسوش ام احمد باللايك يا جماعه، اللايك بينشر الفيديو. لايك واحد بيخلي 5 مشاهدين تانيين يشوفوا الفيديو يعني. فيا ريت لايك يا جماعه لو سمحتوا بعد اذنكم لايك. نلتقي في فيديو الخبيز ان شاء الله، او على حسب ترتيب ام احمد. ايوه على حسب ترتيب ام احمد. بس احنا ان شاء الله برضو اكيد هنلتقي مع بعض في فيديو بقالنا كتير قوي ما عملناهوش. خبزنا وكل حاجه بس ما عملناهوش. انا خبزت في الفرن الصاج مش البلدي. انا ما خبزتش في البلدي بقالي حوالي شهرين. المره الاخيره انا خبزتها في الفرن الصاج عشان القمح كان جنب الفرن. المره الجايه بقى هنخبز في الفرن البلدي اللي هو الفرن الفلاحي اللي هو عيشه لا يعلى عليه. ما تنسوناش باللايك. نلتقي في فيديو قادم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.